السلام عليكم، صباح الخير عليكم خاوتي. خوكم سامر من الجزائر، carte d'identité خضراء كاي الشعب الجزائري. هكذا خاوتي، انا عندي un grand problème، عندي مشكل 7 سنين وانا في ال problème هدايا. راني حاب دوك الشعب الجزائري كاع يشاركني في المشكل هدايا، وجميع السلطات معنية وجميع اطارات اللي من الفوق. ان شاء الله يا ربي ما نكونوش ثقال عليكم في هاد الفيديو هادية، ان شاء الله تسمعوني. Bon، عندي تراب في ازفون. دوكا راني في المقر هذا اللي راني فيه، هادي راني في ازفون. هكذا خاوتي، عندي تراب فيه 8125، عندي العقد، عندي la main levée ministère du tourisme، عندي في les domaines، تراب جدودي، تراب بابا. تسمى هاد الناس، الشاب، الناس كاع على بالها بلي ترابنا هكا. وهاد التراب هذا فيه l'acte. Bon، باش نوريكم الهضرة، باش ما نهضرش هكاك برك، نوريكم الوثائق ومن بعد نزيدو نكملو الحكاية وسويفو برك la flèche، parce que كاين تطروشو تهبل من الراس. شوفوا معايا خاوتي، هذا عقد الشهرة، هاوليك عقد الشهرة، هاوليك المحرر في 98، راكم تشوفو 98، هاوليك في 2005 رابحي مريزق. عندنا la main levée من ministère du tourisme، هاي ليك direction générale du tourisme. عندنا خاوتني، باش نعطيكم معلومة شابة باش راسكم يزيد يحبس. هاد الانسان اللي راهو يشارع فيا، bon، من الاخر، هاد الانسان اللي راهو يشارع فيا اسمه شاطر. كاين شاطر اكلي، شاطر سعدي، contre رابحي مريزق. هادو جاو، هادو يسكنوا في واحد الشرا بعاد علينا، راك فاهم كيف؟ جاو رفدو كارطون. هاد صحاب شكارة، هاد الناس صحاب دراهم، صحاب اموال طائلة. ومن الاخر، ومن بعد نحكي لكم الحكاية عليهم. دوكا باش تفهموا، suivez. هاد الانسان لو يشارع فيا هاو عايش في فرنسا، في ليل، في ليل في فرنسا، في افداليا جلسه من فرنسا، وحايز واقيلا عم باتلو حايز من فرنسا. زيدي suivez la flèche. ها هاوليك، هاوليك procuration باش تشوفوها مليح. هاي ليكو procuration دايرها هاد الانسان الشاطر السعدي، هاوليك دايرها شاطر اكلي. هاد الانسان هدايا عايش في ليل، عايش في فرنسا، في فرنسا. هاوليك هاو حاب دوكا يدي دراهم الناس ويدي تراب الناس. على كل حال ماشي هو هو خاوتنا. هاي ليك، هاي ليك من المحكمة العليا. انا ربحته في ازفون وطلعني تيزي وزو، كسرت شرفي تيزي وزو، طلعت على la Cour suprême وربحته في la Cour suprême. هاو هاوليك خاوتي، هاوليك قرارات المحكمة العليا قبول الطعن شكل ومضمون إبطال القرار المطعون فيه صادر عن مجلس قضاء تيزي وزو. تسمى بطلوا لهم القضاء اللي لغاو لي فيه. شوفوا شحال من واحد مسيني هكذا خاوتنا. ما عليناش، باش تفهموا الحكاية هذه خاوتي، هاد الناس هادوما سراقين. هذا شاطر سعدي، la famille شاطر، هادو ماشي كامل الشاطر سعدي واكلي لهم معايا في القضيه، هادو سراقين. بصح ال problème انا ما عنديش مع هاد السراقين، هذا كاي كل سراق. بصح سراق اللي تعاونوا مجلس قضاة، اللي تعاونوا دار شرع، يعاونوه باش يلغوا l'acte الناس، ما دخلتليش في راسي. وني حب الناس كاع تسمع الحكاية هذه. هذا شنو انت واحد في دارك ويدخل لك لدارك ويحب يدير لك دارك بالدراهم. بصح ال problème وين راهو دوكا؟ انا عندي problème هاد، باش نفهمكم، هاد الانسان الغالي l'acte بزوج شهود، deux témoins الغالي l'acte. خاوتي، امن ولا حفف حواجبك كما يقولوا هكذا اخو. ما عليناش، وانا هاد la vidéo درتها باش الزوالي يشوفني، اللي لاباس به يشوفني، اللي يخدم في la Cour suprême، ان شاء الله تزيد، ان شاء الله تكونوا تشوفوا فيها. وهذا ال message راني موجهة لمجلس قضاء تيزي وزو اللي راهم يعاونوا في هاد الناس باش يدوا تراب الناس. وانا ما رانيش suis pas le seul، هادي على بالي بها، راكم فاهمني خاوتي. راني حاب الناس كاع تشوف الحكاية هادي، واني حاب مجلس قضاء تيزي وزو ان شاء الله تكونوا تشوفوا فيا. انا رابحي سامر من الجزائر، وليت اصفون، راكم تعرفوني. بابا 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 انايا مجاهد، جدي مجاهد، خاوت جدي. باش نوريكم les preuves بلي بابا مجاهد، هاكو خاوتي نهضر بالوثيقه اخو. هاوليك مريزق ربحي، هاوليك اعتراف له كون عضو في الجيش الوطني، هاوليك خويا المنظمة المدنية لجبهة التحرير الوطني، هاوليك في 60 حتى 62. هام خو استعلامات لأعضاء المنظمة الوطنية جبهة التحرير الوطني الفدائي. كاينة حاجة هاكا، شفت الورقة، بصح أنا بابا ما يديش دراهم تاع المجاهدين، الحمد لله، هو هاكا نيتو هكا. بصح كاينة حاجة، الرب هاد ال problème هذا اللي راني عايش فيه عندي 7 سنين هكا، وهم يعاونوا فيه ناس صحاب دراهم، وتعاون فيه le tribunal تاع تيزي وزو. من الاخر هم يعاونوا فيه باش يدوا لي التراب، راكم فاهمين كيف خاوتي؟ دوك انا باش انا راني نهضر في الفيديو، ان شاء الله كاع تشوفوني، ان شاء الله ما نكونش تكال عليكم يا خاوتي. راني نحب ال problème تاعي نبارطاجيه مع خاوتي، راكم فاهمين؟ parce que راني لهنا، راني jusqu'au bout، راك فاهم كيف؟ إن ربي سبحانه قال لك انني حرمت الظلم على نفسي. هاد الناس راهي تظلم فيا وراهم يظلموا في الناس. خاوتي، دوك باش نسوي لكم la flèche، انا راني في ازفون. دوكا راني حاب باش تعرفوا علاش حبوا يدوا لي التراب هاد الناس، وهاد الناس بلا ما نيغاس، حنا مجاهدين. وهذا لو شرى فيها حركي، من الاخر خو حركي، وروح حوسوا على شاطر هذايا اللي شاطر في الصفون، حوسوا عليه ويقول لك حنا ماشي مع الصفون. اول maire في الصفون هو ربحي، باش تعرفوه، ربحي عمر، راكم تعرفوه، عمر المدعو عمر ال politique هكذا. وحنا رانا في بلاصة ماشي مال تدارت على البحر، باش تفهموا. دوكا بيت القصيد، هاد الناس علاش حبوا يدوا لي تراب، راكم فاهمين؟ وعلاش الناراهي يطلبون التراب، وعلاش 10 تاع تيزي وزو راهم يعاونوا فيه، راك فاهم؟ ومانيش نقول لك 10 تاع تيزي وزو اللي عاونتو شاطر contre رابحي، راكم تعرفوا روحكم بالواحد. نوكل عليكم ربي هكا، نوكل عليكم ربي وحسبي الله ونعم الوكيل. وديروا في بالكم بلي ماكوش رايحين بعيد، عند ربي ماكو سالكين، وهنا لتحت عندنا حنايا ماكوش سالكين. ديروا في بالكم راكم تشارعوا فينا affaire paperasse. تهضر هنايا في التراب، هنايا ما كاش كيفاش راح تدخل، parce que هاد التراب هذايا ماتوا عليه المجاهدين. راك تسمع فيا يا شاطر، يا اكلي، يا السعدي، يا اللي انت اللي راك في فرنسا، ان شاء الله تلحقك ال message تاعي. رابحي سامع، راك تشوف فيا بلي انت سارق، انت داخل في راسك على بالك بلي انت سارق، بصح انت سارق راك معاون بليطه هكا، 10 تاع تيزي وزو راه يتعاون فيك، هادي مفروغ منها هكذا خو. دوكا خاوتي، باش ما نكونش ثقيل عليكم ان شاء الله، دوكا نحب نوريكم علاش هاد الناس هادوما علاش حبوا يدوا لنا التراب، راك فاهم كيف؟ هما يقدروش يدوا لنا التراب parce que انا نموت في التراب هذا، راك فاهمين خاوتي؟ ان شاء الله دوكا هاوليك خاوتي، هاوليك علاش حبوا يدوا لي التراب. هاي لك يا خاوتي، تبعوا الحكاية دوك تفهموا كاع l'histoire، باش تفهموا علاش حبوا يدوا لي التراب يا خاوتي. ها هاد السراقين هادوما، هاد السراقين، la mafia تاع العقار هادوما، c'est une mafia تاع عقار. بصح فاش الشيء اللي يحير دوكا، هاد السراقين ما مش وحدهم، هاد السراقين راه مع مجلس قضاة، داشرة الناس، داشرة يتعاون فيهم. من الاخر خلاص، الهضرة قليله اخو، انا 8 سنين راني شارع فيكم، انا عييت منكم يا اخو هكذا. واني حاب ان شاء الله الناس قاع تسمع، راكم فاهمين؟ الناس قاع تسمع القضية تاع رابحي contre الشاطر. دوكا فهمتوا à peu près علاش حبوا يدوا لي التراب. هاي ليك الدار خاوتي، هاوليك الناس بدارها قدامنا، يجي يحب normal. زوج شهود، دوكا ولات العقلية هكا، زوج شهود يدوا لك ترابك خويا، راك فاهم؟ هاي ليك. اني حاب تسمعوني يا وزارة العدل، يا وزارة العدل، يا اللي تخاف ربي، يا اللي عندكم شوية ذره في قلبكم تاع ايمان هكا، شوفوا القضية تاع رابحي هكا مع شاطر هذا لو شرى فينا من فرنسا، راك فاهم؟ وشوفوا لي رابحي، راك فاهم كيف؟ باش تفهموا بلي هادو سراقين، c'est une bande، c'est une mafia تاع العقار، راك فاهم؟ وانتم ما شاء الله، ان شاء الله يا ربي، انت انا على بالي بلي انتم على بالكم بها، بصح تزار هكا ولا تمشي هكا. هاي لك، شوفوا يا خوتي علاش حبوا يدوا لي التراب. ها التراب هدايا راهم يشوفوا فيه les complexes، راهم يشوفوا فيه اوتيل، راك فاهم كيف؟ حقارين من الاخر. هام لك خاوتي، هاي لك، هاي لك يا خاوتي. ها احنا جدود يخلونا في التراب، راكم تشوفوا خاوتي علاه التراب هذا ماتوا عليه رجال، راك فاهم؟ طاحت عليه الدم تاع الرجال تاع اللي ربحي. باش انت يا الشاطر اكلي والسعدي، يا اللي انت من فرنسا حبيت تدي، يا اللي انت يا من فرنسا في ميزك انت حق تدي حق الناس، انت راك مريض. وشوف فيا مليح، انا انسان زوالي خو، راك فاهم؟ احنا زواوله، بصح انتوما عندكم. بصح عند ربي ما كاش اموال يا خو، راك فاهم؟ ودير في راسك حاجه، راك تشارع فيا بالدراهم ويتعاون فيك دار تاع تيزي وزو هكذا. خويا، دير في راسك تدخل للتراب واسمك ميت. اقسم بالله اللي هو ربي، شوف فيها مليح، اقسم بالله اللي هو ربي، اقسم بالله اللي هو ربي، غير نفكركم فوق المجاهدين. الدم هذا طاحت عليه رواح، راك فاهم كيف طاحت عليه رواح؟ باش تجي انت تديري تراب، هذه غير نساها اخويا العزيز. وان شاء الله يا ربي الشعب الجزائري، يا ربي ما طولت عليكم، وان شاء الله راكم حاسين بيا خاوتي. وانا علاش راني نحكي هكايا؟ باش تشوفوا بلي راه الوقت اللي رانا فيه، راكم فاهمين؟ سراقين بصح يتعاون فيهم الدولة. مانيش نحكي لك الدولة، بصح دار شرع من الاخر، راكم فاهمين خاوتي؟ وان شاء الله يا ربي جميع واحد لو يسمع في الفيديو هذه، ادعوا لنا معاكم، راكم فاهمين؟ parce que دوكا ولات سراقين en live يا خو، وان شاء الله ربي يقدرنا عليهم. بصح انت يا شاطر يا اكلي يا سادي، لاك تشوف فيا، دير في بالك بلي ماكش راح تدخل التراب، التراب تاع المجاهدين، وحنايا مازلنا مجاهدين خويا العزيز، ومازلنا رجال هكا. واني ان شاء الله تلحق هذا ال message هذا لوزارة العدل، كاش واحد يخاف ربي. شوفوا القضية تاع رابحي سامي، رابحي مريزق contre الشاطئ، parce que هاد القضية راهي رايحة بعيد. راني بعت لبوتفليقه، بعت ال ministère، بعت لوزارة العدل، بعت الديارات، كاع تعرفوا حكايتنا خويا. باش راني نقول لكم هكذا باش ماشي كاش ما يصرى تقول هذا انسان هدايا او ما باش كيفاش، بلا ما نحكوا، parce que انا ترابي هذا نموتوا فيه اللي في بالكم رانا في ربي. زلتوا واحد، كاين واحد حاصل هكذا يا خاوتي. وسمحوا لنا ان شاء الله ما طولناش عليكم، وني حابكم تشوفوا la vidéo هذه، parce que كيما قصت انا يتقاس واحد اخر. وسمحوا لي بزاف، وسمحوا لي بزاف. وان شاء الله يا ربي جميع واحد شاف هذا الفيديو partagez ها يا خو، و partagez باش الناس تشوف، وبالك كاش مسؤول يشوف. وانا حاب هذا الانسان هذا لو شارع فيها من فرنسا، هذا اللي داير procuration لولد عمو راه في ليل، ان شاء الله راك تشوف فيا يا السراق يا الخبيث، حسبي الله نعم الوكيل فيك، انت سارق وحسبي الله ونعم الوكيل في دار تاع تيزي وزو. وسمحوا لي والسلام عليكم خاوتنا، هذه هي.